السلام عليكم، انا سميتي خديجة من كازا. بغيت نهضر لكم شوية على الغربه. مشيت لفرنسا، ل Paris exactement، وانا صغيره، ولا كانت الغربة ماشي سهله، كانت شوية صعيبه. وبغيت غير نوصل واحد ال message كاع لاي واحد تيشوفني دابا، بان في الغربة ولا في المغرب ولا في اي بلاد، الانسان خصو يمشي درجه بدرجه. donc كانت شوية صعيبة عليا، ولكن دوزت مراحل زوينة كيف خيبه. وبغيت غير نقول بانني مشيت ما عنديش bagage، شويه، ماشي غير شويه. bon، عندي la langue، عندي القراية شوية نفعتني. après j'ai passé des formations. بغيت غير نقول بان اي واحد بغى يبدا الحياة ديالو خاص يكون عنده un bagage. donc j'ai passé des formations باش يكون عندي واحد ال bagage باش نتقدم في الحياة ديالي. و message للناس اللي باغيين في ساعة يمشيو للغربه ولا هنا باغيين يوصلوا في ساعه، مراحل هي درجه درجه، واللي مشى في ساعة تيرجع لبلاصتو في ساعه، mais اللي مشى بشوية بشوية وبالصبر وبالاخلاص لداكشي اللي تيدير ويعمر قلبه وراسه بالايمان بالله وان كل شيء على الله، وخاص غير الانسان يتابر والعمل والعمل والعمل. donc وصلت وانا مفتخره، مقتنعه، مرتاحة اللي وصلت ليه، وتنحس بزاف وكاين مواقف بزاف اللي خلاتني انني نحط المغرب في واحد الصورة زوينه، وتيقولوا بهاد المغربية راه vraiment une bonne image. هادشي اللي بغيت نقول، صوره زوينه، صوره زوينة للمغرب. voilà، ديما مغربيه، حتى لها مغربيه، وفي اي بلاصة انا مغربية وتنفتخر تنفتخر. وهذا message لاي واحد بغى يخرج من المغرب باش يتابر يتابر ويعمل ويمشي بشوية بشوية باش يوصل. الناس اللي تيفكروا انهم يمشيو لاوروبا وسميتو. تنشجع اي واحد اللي عنده الثقة بالنفس و surtout un bagage والاعتماد على النفس. هذا الشيء كله من التربية ديال جدي وجداتي. donc كان الاعتماد على النفس واحد المقياس ضروري باش ما نبقاش في نقطة واحده، نبقى ديما ديما، واخا ما نوصلش المرة هذه، المرة الاخرى، حتى نوصل. المهم هو نوصل، voilà. العمل ديالك تما في اوروبا؟ انا je suis auxiliaire petite enfance، donc كنت هنايا معلمه داخله في التعليم، وفاش مشيت لتما وليداتي في الاول، ومن بعد دخلت الميدان هذا. وهذاك الشيء علاش نقول des formations، donc sans arrêt، يمكن عندي اكثر من 20 formations في الميدان هذا. وشنو الفرق ما بين التعليم هنا ولهيه؟ بحال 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 بحال، انا تنقول بحال بحال. اللي عنده الرغبة باش يوصل وباش يتعلم وباش voilà غادي يوصل هنا ولا لها ولا في اي بلاصه. كلمة توجهي للمغاربه؟ تنقول لكم المغاربة اني مفتخره بالمغرب وبالتمغربيات ديالتي، ونبغي اي مغربي يكون بحالي. ميديانايا، تحري، صدق، مهنية. باش يوصلكم جديد ميديانايا ما تنساوش الاشتراك، ال partage وتفعيل الجرس. مرحبا وألف ألف مرحبا.